لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اشف مرضانا بالقرآن. اللهم اغفر لأمواتنا بالقرآن. اللهم سلم أحيانا بالقرآن. اللهم أدي ديوننا وفرج همومنا بالقرآن. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا بالقرآن. اللهم ارزقنا ذرية طيبة بالقرآن. اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان بالقرآن واجعلنا من أعوانه وأنصاره بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وأنيسا وفي الآخرة نجاة. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. علي علي مولا علي علي مولا علي علي مولا علي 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 مولا علي علي مولا علي علي مولا